السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نقدم لكم هذه الخدمه هذه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش الا عجبتكم ديروا الاشتراك في القناه، ديروا الاعجاب بالفيديو، وما تنساوش شي تعليق من عندكم تحفيزي، وشكرا لكم. نبداو على بركه الله. انا دابا الخيط انا برمى على 2 شعرات، وكندير هذا العقيق هذا المهرس الكحل. عندي مخلط شويه بحال هكذا. نبداو على بركة الله، بسم الله. المهم كوزة ومقص. كنتمنى هذا الشكل هذا يعجبكم. راه نضع على طول الجلابة، كيجي على طول الجلابة انيق ولا قميص جوهرة. انا باديه ب8 ديال الغرزات كندير فيهم هاد الكوزة هذه وهاد المقص. 8 اعتبروني هذه هي 8 الغرزات اللي بديت بها. 2 صفيفات هما. نبدا بسم الله. نضربوا في هاد الغريزه، هاد العوينات اللي عندنا ديال البريم الخيط. ثبتوا الخيط مزيان. نخدموا 3 ديال الغريزات. 1 2 هاد 3. في الرابعه غنديروا العقيقه حتى تخدموا 2 صفوفات، عاد بداو العقيق باش كيكون هذاك الفرق راه بين الكوزه والمقص. نديروا العقيقه الاولى، نقزوا غريزه، هي نعاودوا الثانيه، ونخدموا الغريزات. 1 هاد الثانيه، الثالثه هي الاخيره. كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم والشرح يكون مفهوم. نضربوا غريزه في الثوب ونرجعوا. اللي غنرجعوا دابا في العقيقه كنضربوا 2 غرزات، ديما في العقيقه 2 غرزات. نرجعوا دابا غريزات ديالنا عادي حتى نوصلوا للعقيقه ونضربوا 2 غرزات. هاهي دابا هنا الغرزه الاولى من هاد الجهه، والغرزه الثانيه من هاد الجهه. نحاولوا نجروها من هاد الجهه حيت كتهرب لهاديك الجهه باش كيتكون عندنا هذاك الخيط فوق العقيقه. صافي غنكملوا هذوك الغريزات هكذاك عاديين. نضربوا دقه في الثوب هكذا، ونرجعوا نخدموا 2 غريزات. خدمنا في الاول 3، دابا غنخدموا 2. غيبقى هكا غادي نقص حتى كنحلوا الكوزه. دابا غادي نخليو هاد الغريزه اللي هنا وناخذوا نديروا في العقد، نديروا عقيقه وناخذوا هاد الخيط اللي فوق العقيقه. ها هو كنهزوا هاد الغرزه. دابا نزيدوا العقيقه الثانيه، هكذا نقزنا غريزه، ضربنا في الغرزه الثانيه، بقاو لينا 2 غريزات من الجنب. هي بدات دابا غتبدا تحل الكوزه. ضربوا في الثوب ونرجعوا الغريزات عاديين. ديما العقيقه كنضربوا فيها 2 غرزات لان كنقزوا غرزه فكنعوضوا ب2 غرزات باش كيبقاو لينا عدد الغرز ديالنا 8. ها هي غرزه من هنا وغرزه من هنا. شوف نعاود نضربوا غرزه من هنا، عاود غرزه من هنا.
نحلها ردها من هنا. ها هي نكمل هاد جوج غريزات المتبقيين عندي هنا في الجانب، نضرب في الثوب واحد الغريزه، نعاود نضرب غرزه وحده وندير العقيقه. ها هي ندير دابا العقيقه. نهز فوق العقيقه مباشره غرزه هكذا، نعاود نزيد العقيقه الثانيه، ونخليو هاد الغريزه في الوسط وننقزو العقيقه الثانيه الاخرى اللي ملهيه هكذا، عاود نزيدو عقيقه. دابا كنعمرو الكوزه لداخل. هيا غنقزو هادي ونمشيو لهادي صافي. ننتقلوا للغرزه الاخرى اللي بقات لينا نخدموها، ناخذ غريزه من الثوب، نحاولوا نضربوا الضربات في الثوب متساويين، نرجعوا كل عقيقه غنرجع فيها بجوج، هنا جوج وهنا جوج وهنا جوج حتى الاخير. هكا ديما ملي كنضربوا جوج غريزات كيتكون عندنا خيط فوق العقيقه، هو فاش كنرجعوا نجروه لهنا هكذا صافي. بقات لينا غريزه وحده، ها هي نضرب في الثوب وندير العقيقه الاخيره باش كنكمل نص الكوزه. ها هي صافي. ها هي الغريزه اللي غنقز وغناخد فوق العقيقه، عاود دابا غندير العقيقه ثانيه، ها هي هاد الغريزه اللي بينات العقيق هي اللي غنقزو، نديرو عقيقه ثالثه، نقزو غرزه وناخدو فوق العقيقه. بقى لينا عقيقه واحده اللي هي الرابعه باش كنكملوا 8 الغريزات ديالنا. ها هي غنقز هذه ونمشي مباشره للاخرى اللي حدا الثوب صافي. ها هو النص دابا الكوزه عمر، ناخد من الثوب ونرجع كل عقيقه جوج غرزات، يعني 4 العقيقات جوج غرزات يعني 8. كنعوض الغريزات ديالي. شفتوا كل عقيقه كنضرب فيها جوج حتى كيرجعوا لي 8 الغريزات اللي انا باديه بهم الخدمه. صافي دابا غنرجع نبداو نديرو تناقص الغرز باش كنجمعوا الكوزه. غنضرب دابا غرزه، عاد ندير العقيقه باش كنبدا ندير عاود الرانده في الجناب. ها هي عقيقه دابا غنديرو غير 3 د العقيقات، غتكونوا عندنا غير 3. ها وحده نزيد، ها هي غرزه اللي قلت لكم غتبدا تكون فيها تزايد في الجناب باش كتجمع الكوزه. نديرو العقيقه الثانيه، نقصوا غرزه، انتقلوا فوق
فوق العقيقة. بحال هكا. نزيدو الثالثة. ها هي صافي. دابا درنا 3 العقيقات. غنخدمو الغريزة خاوية هكا بلا عقيقة بحال هادي اللي من هنا. ضربو الثوب ونرجعو فديك الغريزة العادية هكذا. ها هي عاد نخدمو العقيق. غنبداو جوج في العقيقة. يعني خدمت جوج لهنايا. نخدم هاد الغريزة متبقية هكا. دابا غنضرب في الثوب وغنخدم هاد الغريزة الاولى. غنعاود نزيد غريزة خاوية. عاد ندير العقيقة. يعني في الاول درت وحدة، الثانية درت جوج، باش دابا غندير غير 2 عقيقات. ها العقيقة الاولى نقص غريزة. ها هي نعاود العقيقة الثانية. شفتوا الجزئية بس كتجمع. صافي هكذا. ها هي بدات تجمع. دابا غنخدم هاد 2 غريزات ديال الرانده في الجناب. نرجع فيهم نخدم كل وحده فيها 2 هكذا. نخدم هاد 2 غريزات اللي عندي في الجناب بحال هكا. نبقاو مستمرين. ناخد غريزه في الثوب ونرجع نخدم دابا 3 الغرزات. هاد 2 غريزات اللي عندي هنا في الجنب ووحده فوق العقيقه الاولى. ها هي. عاد غندير العقيقه الاخيره دابا حيت بقات ليا غير عقيقه وحده كدا. ها هي عقيقه وحده اللي بقات. صافي هي الكوزه تسالات. دابا غنخدم 2 صفار نمشي ونجي عاد باش نكون نقص. بحال هكذا نمشي ونجي باش نبدا معكم نقص. ها هي بعد ما مشيت وجيت مشيت وعاود رجعت باش كونتهم. دابا غنبدا درت الخيط وغندير العقيقه مباشره ملي ضربت في الثوب. ها هي نقص غريزه ننتقل للغريزه الثانيه هكذا. ديال البدايه ديال المقص الحله كنبداو من التحت. صافي غنخدم عادي حتى الغرزه الاخيره عاد ندير فيها العقيقه الثانيه. صافي ها هي ندير العقيقه. شفتوا هنا حسبت هكا 6 ديال الضريبات. عاد باش نبداو كما نيت هنا 6 ديال الضريبات باش يجيكم كل شيء مقاد. نديرو العقيقه الثانيه نقزو غريزه ونمشيو للغرزه الاخرى. هاي صافي غادي نرجعو عادي. كل عقيقه فيها 2 كما قلت لكم ديما. هكا صافي نخدم هنايا ونخدم هنا 2 ها هما. بعد ما خدمتهم دابا في الاول ما درناش غرزه، درنا ضربه في الثوب ودرنا العقيقه مباشره. دابا غنديرو غرزه بعد ما ضربنا في الثوب غنديرو غريزه فوق العقيقه. عاد غنديرو العقيقه الثانيه. عقيق مكيبغيش يرصق. نقز وحده واحد الغرزه ونضرب هكذا. صافي نخدم حتى تبقى ليا عاود
غريزه اللي غنقز وندير العقيقه الثانيه. ها هي باقا لي وحده، ندير العقيقه هكا، ها هي، وناخد فوق العقيقه هاد الغرزه، نخدم هاد الغرزه اللي حدا الثوب بحال هكا. هي باين الغرازي باينين، خدمه سهله، كتطلع انيقه في جليبه اولا في قميص، كتزوقي في مره كوزه وهداك العلامه بحال هكا. بغيتي تقولي لها كوزه ومقص، كنقول لها انا كوزه ومقص. صافي نبقى هكا مستمره. دابا هاني بعد ما رجعت خدمت غريزه، نزيد الغريزه الثانيه وندير عقيقه. ها هي، نخلي غرزه ننتقل الاخرى، ديما ندير العقيقه خصني نقص غريزه. صافي نزيد العقيقه الثانيه دابا، لان بقات لي غير غرزه اللي غنقص، نقصها وناخد هادي. صافي بقى لي دابا عقيقه وحده نسالي نص ديال المقص. نرجع دابا عادي العقيقات بجوج، نرجع فيهم جوج غرزات الوحده. طولت عليكم شويه الفيديو ولكن باش تفهموا اكثر، ضروري وريتكم شويه الكوزه، ودابا كنوريكم هاد العلامه كيفاش تفتحوها وكيفاش عاود تجمعوها. بحال هكا كنحاول نزرب وكنحاول نشرح لكم، كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح والصوره تكون باينه لكم. صافي غندير العقيقه الاخيره هكا، ها هي دابا سالينا النصف ديالها. عاد غنوليو بحال بعد ما رجعنا دابا غنبداو في الحله عاود. قبيله كنا غاديين وكنجمعو، دابا غنبقاو غاديين وكنحلو. غنديرو دابا جوج عقيقات، وحده وحده وحده. ها هي نقزو غريزه وناخدو فوق العقيقه، نعاودو نديرو العقيقه الثانيه مباشره. ها هي دابا هنا دابا حلينا، دابا غادي وكنحلو. دابا غادي تكونوا فهمتوا ان شاء الله واحد الطريقه. انا نرجع معكم هكذا راني بعد ما رجعت، كل عقيقه فيها جوج. دابا غادي نضربو غير غرزه ونديرو العقيقه الثانيه. الحله دابا ديال المقص كتكون سهله، تكون باينه بحال دايره كوزه عامره بالرانده من الداخل. نديرو العقيقه الاخرى. صافي نقصو الغريزه ونديرو الاخرى بحال هكا بحال هكا. يعني بقات لينا دابا غير عقيقه من هنا وعقيقه من هنا. دابا هاني بعد ما ساليتها وشفتوها راه ساهله دابا الفتحه، كانت بقات معنا غير عقيقه نزدناها. وحسبوا كل غريزه ديروها بالحساب. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتفهموا الطريقه ديالها، كتجي انيقه وخفيفه وكتخدموا في نفس الوقت. يلا الى اللقاء البنات.